الله يا نور الله. الحمد لله، أدينا الأمانة وصلنا بلدنا وناسنا وسلمنا الراية. سلمنا الراية مرفوعة في السماء، واخواتنا استلموا الراية وجاهزين يفدوها بدمه. بس لو كنت أشوف أمي، لو أبوي يعرف اللي أنا فيه، لو يشوفوا نعيم الله، أمي، أبوي، ابني، أخويا، صاحبي وعشرة عمري، مراتي وابني اللي اتولد وأنا عجبها. صباح الخير يا ولاد. صباح النور. ها، عملتوا ايه في درس البطل والمثل الاعلى اللي اتكلمنا عنه امبارح؟ كل واحد حضر صورة بطل الحكاية اللي هنعلقها في الفصل النهاردة. ايوه. يعني جاهزين؟ جاهزين. طب يلا وروني. الله، برافو عليكم. مين ده يا مهدي؟ مين ده يا مهدي؟ ده المثل والبطل بالنسبة لي، ده بابا. ممكن تحكي لنا عنه؟ أرض الوطن حضنه بحنان. فهمتوا يا ولاد يعني إيه كلمة بطل؟ كلمة بطل يعني بابا. يا بحر، يا بحر، أنت قاعد هنا وأنا قالب البلد كلها بدور عليك. لساك حزين على خليل؟ ده انت حقك تفرح له. خليل مات بطل، شهيد عند ربه في السماوات. ومين يموت بطل إلا واحد بيعشق بلده زي خليل؟ الحزن حزن الفراق بس يا رضا. يبقى بدل سكاتك وقعدتك لوحدك، تعال نحكي حكاوي خليل لكل الناس. أحكي حكاوي خليل؟ لو حكيت العمر كله، عمري كله ما يبقى كافي. مين اروح له؟ مين اقول له عن صديق كان نبع صافي؟ يلي كان قلبك صديقي، خطوتك عارفة طريقي. لو حكيت العمر كله، عمري كله ما يبقى كافي. كنا زملاء في المدارس، حلمه يبقى بطل وفاكي.
والوطن حارس ما تشهيد والدم دافي لو حكيت العمر كله عمري كله ما يبقى كافي. يسلم لسانك يا بحر، احكي سيرتي لكل الناس، اوعى تنساني يا صاحبي. الأبطال ما بيتنسوش يا خليل. ننا ننا هو القمر طالع هو جاي يطمن عليك احضنه غمض عينيك. القمر ساكن سما والحبيب سافر معاه قربه كان هو الحياة والأمان. والله يجازي اللي سار الفرحة منا. ننا ننا هو ننا ننا هو تحبي واكبر يا ضنايا بكرة ترفع أغلى راية. بكرة جايب نور جديد بكرة هتعيش ألف عيد. بكرة شارع بيتنا يبقى اسمه على اسم الشهيد واحنا أهله نعيش في ظله للسماء رافعين جيبنا. ننا ننا هو ننا ننا هو الحياة من غيره صعبة والمكان في غياب وغربة. امتى تكبر امتى تبقى زي راجل حتى منه واما توصل يوم لي سنه مصرش الهفن ان عينك كون اسد واحمي عرينا. ننا ننا هو ننا ننا هو ننا ننا هو ننا ننا هو. بكرة تكبر يا حبيبي وتبقى بطل زي بابا. ما بكفاياك بقى يا ابو رفاعي؟ اهدى يا واد عمي واربط على قلبك. البلد كلها حزينه على ولدك الشهيد وما تنساش اننا عندنا شهيدين، ولدك رفاعي وحسين ولد الحج عبد الكريم. مش قادر مش قادر، انا قلبي جايد نار. بقول لك ولدي مات وانت عبد الكريم قلبك بارد ليه؟ هو ولدك ما ماتش ولا ايه؟ أنا ولدي مات يا ناس، ولدي مات يا ناس. ما تقولش ولدك مات، ما حدش يقول ولده مات. أبوي ولدي ما تقولش أبدا ولدك مات، ده حي رزقه في السماوات. ولدي الحبيب شايفك فرحان وبيحضنك على الباب رضوان. اتهنى من كرم الرحمن والدنيا دي ايام وساعات. ما تقولش ابدا ولدك مات، ولدي الحبيب الغالي الزين زي القمر ليلة بدره. فارس شجاع ما يخافش البين وخد الرصاص كله بصدره. شال أرض بلده في نن العين وسلاحه كان علي غدره. ولا عمره كان له في يوم عدوات. ما تقولش أبدا ولدك مات. من صغره راجل له طلة شهم وكريم وسط أصحابه.
ونلبوه يمين الله ما يوم قدرت على عتابه دايما بسيط مهما تعلى وبلدنا كلها أحبابه كان صقر له في السماء علامات ما تقولش أبدا ولدك مات ما تقولش أبدا ولدك مات أبوي ولدي ولدي فهمتوا يا ولادي يعني إيه كلمة بطل؟ الأبطال ما بيتنسوش يا خليل محدش يقول ولده مات كلمة بطل يعني بابا بكرة تكبر يا حبيبي وتبقى بطل زي بابا مع السلامة يا ولدي مع السلامة يا بطل مع السلامة يا شهيد مع السلامة يا بطل لف العالم يلي إيمانك أقوى من كل الألم يلي رويت أرضك بدل المية دم يا حي عند الله ورزقك في سماء يا حي عند الله ورزقك في سماء غالية الحياة بس الوطن أغلى وألم مع السلامة مع السلامة مع السلامة مع السلامة يا شهيد مع السلامة السلامة يا بطل قصة كفاح ساب الحياة وإيدي ما بتسيبش السلاح لما الأذان نادانا حي على الفلاح سبقنا قدم للبلد روح ودماء يا حي عند الله ورزقك في سماء غالية الحياة بس الوطن أغلى وأغلى ما أفرح وزينة وما فيش مكان في الملحمة لعيون حزينة ما تخافش يا بطل البلد في دينا مينة والشعب جيش وشرطته حمين حماية يا حي عند الله